السلام عليكم، كي دايرين احلى متابعين؟ لاباس عليكم؟ رمضان بصحيحة ولا هنا خوتي؟ كاين شي تحضيرات، كاين شي توجيدات، كاين شي تتعاودوا. لاباس عليكم بصحيحة ولا هنا؟ اختكم نهار جديد وفيديو جديد مع فتيحه. اختكم رجعت عاوتاني ندير معكم الروتينات ان شاء الله، وطلعت معكم اليوميات ديالها خوتي الحباب الغاليين. والله يحفظكم ليا احلى متابعين الزوينين الفنين. كتسولوا فيا، الله يسول فيكم الخير والله يحفظكم. على هذيك كدير الصداع. والله يحفظكم لي احلى متابعين. حتكم رانا تتخربق الفطور اليوم. شكرا على الدعوات ديالكم بزاف بزاف اخوتي. شكرا اخوتي العزاز، الله ينوركم والله يحفظكم لي احلى متابعين. نموت عليكم داخل المغرب وخارج المغرب، وكنقرا الدعوات ديالكم كاملين. والله يحفظكم ليا ويا احلى متابعين الزوينين الفنين ديالي. الله يحفظكم ليا، الله يحفظكم ليا يا احلى متابعين. هنا كنقطع شوية اللذة ديال ال bébé خوتي، غنعمر ال bébé ورقة حتى خوتي. ملي طحت زعما ولدت ما كيطيبوش، غير هكا كيخربقوا. ايوا دابا انا غادي نصايب ليهم. علاش قديت خوتي؟ فيا السخفه والراس، عا السخفه والراس tension غلب عليا بزاف خوتي. ايوا الحمد لله، دعيو معايا بالشفاء والله يشافي الجميع اخوتي، والله يحفظكم لي احلى متابعين الزوينين ديالي. ايوا انا معاكم العزاز. هادي سلقت فيها شوية الفول اخوتي، غنشرملو. ايوا وهادي غنقطع نصايب شوية تعميره اخوتي. على كان ما تتهمناش الماكلة ولا شي حاجة، هاد رمضان اصلا ديال عباده و صلاة رحم مع العائلة. ايه واش غندير؟ لا قسم الله كنحطوه في الطابله، والله يجعل البركة اخوتي. انتي ما تهضريش اسماء، راه مدرقه ورا الكاميرا، مابقاش تبغي تهضر. السلام عليكم متابعين ديالنا، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله. ما تنسوش ديروا like، شاركوا القناة وفعلوا الجرس. ونسيت والله هضره خوتي، هاد 8 ولا بعد 10 ايام ملي ما سجلناش نسيت. ونسينا خوتي على الكاميرا. لا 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 يجا هاد 10 ايام ملي ما سجلناش نسينا كاع الكاميرا خوتي. لا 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 هيجا نسينا بجوج. ها انتم العزاز متقطعين. هما عادو تيبغيو الدجاج، ما عنديش دجاج، تيبغيو الدجاج بحال هكا، وتيبغيو هذيك الورقة ديال البسطيله. تبغي الدجاج، تبغي الكفتة، تبغي تعمري به. انا عندي هذا غنقضي بهم خوتي. ها انتم مبغاوش يتقطعوا لي حيت خوتي يديا باقيين اش داير هنايا، ما قاده كاع نوقف. والنهار كيما كنقول لكم. اخوتي ونعيرو منقلبوش على الحاجة الصعيبه، نجيبوها خفيفة كل نهار ونهاجرو. هانتوما مالك فاطمة؟ قال لك لا ينجينا من الشر. الشر. انا مع البصله خوتي. شحال من حوايج، شحال من حاجة لا ينجينا منها، ينجينا ونجي العبد. الشك كله الشك خايب، الشك والشرك. واش واحد مليش وتتشكي فيه؟ واش هالحالة كيولي خايب هكا، هو راه وسواس هو الشك. ها البصله خوتي، البصله البصله خوتي دارت 10 دراهم من عند درهم سحيده. خوتي البصله دايرة 10 دراهم في الجنة عند درهم سحيده. ها انت حنا 260 عاد الله يلعن سحيده عندي خوتي. لا زيد حاجة. قالت لي اختي عزيز وحيده، اختي كاينه عندي والمتابعين اختي كاينه عندي، قالت لي عزيز وحيده. عارفه اش راني خاصني نمشي الحركة. حتى تدير وحده تقسم على ثلاثة. قالت لي زيدي نص وحيده. بارك اخويتي، هاد البصيله راه القضية صعيبة اخويتي، ثلاثة هاد البصيله ثلاثة تقسم على ثلاثة. ها بس انا ما عنديش مع بزاف اصلا. في غادا بهاديك. هذه طابت. شنو هي هادشي يقولوا لنا؟ الشعرية الصينية هذه. الشعرية الصينية. الشعرية والصوينيه. هذيك اش غادي غندير نعمر بها هادوك. ها انتم اخوتي، ها هي طابت ثاني هادي. ها انتم. طابت واقيلا، بركة عليها. صافي بركة. اي عمرت هنا اتاي. عمرنا اتاي اخوتي، غنطيب علاش قديتها العزاز، الله يجعل البركة. المهم داكشي الاخر غتشحرو. الله يجعل البركة. طيب علاش قديت؟ ها انتم المتابعين ديالي، ها خصكم وجدوا الطبلة، ها اتاي، جيت تفطروا معايا. الطبيله ديالنا وجدات. تعالوا يا احلى متابعين، تعالوا، خاصكم راه على قد الحال. وجدت عاد فطور بسيط، تعالوا تفطروا معايا، تعالوا. انت بغيتي اكثر من الفطور. قالت لها اختها انت بغيتي كثر من الفطور. هذاك الفطور. المهم هنا كاين الشباكيه، وهنا الفول، وهنا التمر، هذه كرواسه جاب لنا بابا، وهذا الكومير معمر، وهذا انا درته، وهذا الملوي، صافي، وبرد ديال الاتاي، وخبيز ديال الزرع. هادشي اللي درنا خوتي. ومومو ولدي ناعس، اوليدها كتكوتنا. ولدي ناعس اخوتي. يلا ايوا نخليكم على خير احبابي، وديروا ال partage اخوتي الفيديوهات، تعاونوا مع الفيديوهات ديالي اخوتي. الله يسهل عليكم يا احلى متابعين، الله يحفظكم ليا. partage اخوتي والتعاليق ديالكم الزوينة راه قاعدة نقراهم، والله يسهل عليكم والله يحفظكم لي احلى متابعين. ها هو انا تيغوت الغوات. يلا فاق من النعاس. الغوات شتي. ما تنساوش ديروا like، شاركوا في القناة، تفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد، وكنبغيكم كاملين، ومرحبا بكم في القناة ديالنا. مرحبا بكم داخل المغرب وخارج المغرب كاملين، كنحبكم. بصحة فطوركم. طلع.